السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. تحت طلب المتتبعات بنياتي، بزاف البنياتي كيطلبوا هذه الوصفه، وعاد آن الاوان باش غنقدمها لبنياتي. يعني قلت لهم غادي ان شاء الله غنقدمها لكم ووعدتم، والوعد الحر دين عليه كما كيقولوا. واليوم جبت لكم الوصفه ان شاء الله اللي هي وصفه يعني مجربه ومزيانه، وما كنجيب لكم الحاجه اللي هي مجربه ومضمونه باذن الله تعالى. الطلب اللي طلبوه بنيتي هو عند واحد السيده قالت لي عندي الشخير، ماشي طلبت على السيده، سيدات بزاف كيشخروا، يعني كيقول لها الزوج ديالها كتشخري بزاف وما كاش كتشخر. من بعد الاوائل الاخيره ولات كتشخر، عاد تنعس تبدا تشخر تبدا الموسيقى خدامه وهذا راه ماشي عيب، راه بزاف الناس كيكون عندهم هذا الشخير ما كيعرفوش الناس انهم كيشخروا، حتى كيقولوها لهم الناس اللي حداهم اللي كيكونوا فايقين، هم كيقولوا لهم راه كتشخروا، وهو ملي كينوض من النعاس كيقول لهم لا ما كنشخرش، لانه هو ما سامعش راسو. اليوم بنياتي غنجيب لكم هذه الوصفه، راه زوينه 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 وعلاج نهائي ما غاديش يبقى، لان التشخير تيكون الدول العربيه كيقول لي النخير، وحنا كنقول في المغرب الشخير، ما عرفتش شكون هي الصحيحه. النخير كيقول لك النخير هي الشخير من الانف، تيكون عندهم الجلود في الانف هي النخير، وحنا كنقولوا الشخير تيكون عندنا يمكن كيكون عندنا شي كيطرخاو لينا واحد الوترات في العنق ديالنا اثناء النوم ملي كنعسوا العين كفانا. كتولي عندنا واحد الرخوه في الاحبال هنا الصوتيه، والهواء يعني كيتسد حتى التنفس ما كيبقاش، هي اللي كيعطي هذيك داك الصوت تاع الشخير، تيبقى داك الصوت هو اللي كيعطيه. من هادشي اللي بان لي انايا، ومني كينوضوا الانسان ملي كيكون ناعس على عين على هاد الجهه في قلقوط راسو، هي اللي كيشخر. ملي كينعس على اليمين ولا كينعس على اليسار ما كيشخرش، يعني كيبان لك ان هاد الاحبال الصوتيه كتكون مقاده ملي كيكون ينعس على الشق الايمن ولا الشق الايسر. ومن بعد ما نطول عليكم نياتي غنعطيكم العلاج ان شاء الله غادي يكون ساهل ماهل. اول غادي يكون ثلاثه المكونات، ثلاثه الزيوت، ولا تحرصوا على الزيوت تكون مزيانه وتكون بكر وتكون تكون حره، يعني تكون مع الانسان اللي موثوق تجمع عنده هاد الزيوت. الزيت الاول هي الزيت ديال حبه السوداء. حبه السوداء تكون الزيت اللي كيكون اما ثقيله اما خفيفه، راه كيكون نوعين ديال الزيت. الحبه السوداء كتكون الزيت الثقيله كيكون لونها اسود، والزيت الخفيفه كتكون لونها عادي، كتكون على يعني مطحونه ومعصوره على البارد ماشي على الساخن. وهذاك الزيت ديال حبه البركه كيكون مكتوب في العلبه ديالو ولا اي بلاصه. عطيتها لواحد السيده في الانستغرام وجبت لي ريت العلبه وصورتها لي وراتها لي، كيكون مكتوب فيها زيت حبشي، يعني زيت حبشي يعني زيت حره، هي الحره المزيانه. حيت الا لقيتي زيت الخفيفه او زيت ثقيله بحال هي الزيت الثقيله كتحرق في الانف، هي ما كتعالج ولكن ما كتحرق، كتعطي شي حريق، ولكن واحد يصبر اللي بغى العلاج يصبر داك الحريق اللي غادي يكون في الانف ديالو ان شاء الله. والزيت الثانيه هي زيت السمسم، حتى هي تكون زيت السمسم حره وتكون مطحونه ومعصره على البارد. والزيت الثالثه هي زيت النعناع. واللي ما عندوش زيت النعناع غنقول لكم بنيتي، اللي ما عندوش زيت النعناع يكتفي بالنعناع. انا بعدا كنقول لكم حاجه اللي هي سهله. اللي ما عندوش زيت النعناع وما خلاش يحصل على زيت النعناع يجيب النعناع، حنا عندنا في المغرب موجود النعناع. الا كان عند الدول الاخرى ما موجودش النعناع وعندهم زيت النعناع يديروا زيت النعناع. حنا غير زيت النعناع، حنا عندنا النعناع نكتفيو به ان شاء الله. بنياتي ديال المغرب اكتفوا بالنعناع ان شاء الله. غنقول لكم الطريقه بنياتي. غتاخذوا مقدار يعني متساوي ما بين زيت السمسم وزيت حب البركه. بحال كون خديتو 20 غرام من زيت السمسم خذوا 20 غرام من زيت البركه وخلطوهم في واحد العبوه اللي هي كتكون كانت فيها شي تقطيره ديال الانف ولا تقطيره ديال العين كتكون عندكم، غسلوها مزيان وخلطوا في هذيك 20 غرام 20 غرام متساويه، من 20 غرام من زيت السمسم و20 غرام من زيت حبه البركه، وخلطوهم مزيان وديروهم في ديك العبوه اللي غتكون ديال التقطيره اللي غنقطعوا بها الانف ديالنا. قبل ما نقطعوا الانف ديالنا غنقطعوا 3 مرات في النهار، 2 مرات في النهار
ومن قبل ما نعسو نحطو 3 النقطات في كل منخر. منخر 3 نقطات، 3 نقطات من هاد المنخر، و3 نقطات هاد المنخر. وقبل ما نقطرو غادي نشدو النعناع ولا زيت النعناع. الا كان عندك زيت النعناع غادي تشدوها، نوريكم بنياتي. غتشدو غدهنو بها هاد البلايص، غدلكو بها هاد البلايص هاد الخارجيين. تشدو زيت النعناع ودلكو هاد البلاصه دلكوها مزيان، تتحسوا بانها دخلت، ويعني التنشيقه ديال ريحه النعناع دخل لكم الجيوب الانفيه لداخل. ملي دخلت الجيوب الانفيه لداخل عاد ديروا التقطيره 3 النقط في هذا الانف و3 النقط في هذا الانف، يعني في الصباح وفي وسط النهار، وايضا قبل النوم. قبل النوم ضروري. اما اذا ما كانش عندك زيت النعناع كتشدي الورق ديال النعناع كديريهم في الماء سخون اللي يكون غليان حتى يغلي، وحطيهم قدامك وتشنشقي داك النعناع اللي غادي يطلع مع الماء الغليان، وديري واحد الفوطه اللي غتسد لك البلايص اللي غادي يمشي لك منها البخار، وحاولي تشنشقي داك الماء الغليان ديال اللي فيه النعناع تيدخل الانف ديالك والجيوب الانفيه، تحسي بريحه النعناع دخلت لك الجيوب الانفيه ديالتك. وتمسحي وتسالي على تقطري 3 القطرات هنا 3 القطرات هنا. انا عطيتكم جوج طريقات باش ديروا داك النعناع. الا كان عندك زيت النعناع انا قلت لكم ديروها في هذه المناطق، ما تقطروش عا في هذه المناطق، دلكوا بها الانف من الخارج. واما زيت السمسم وزيت حبه البركه هما اللي غتخلطوهم 20 غرام من كل زيت، تخلطوه في تخلطوه ديروا في عبوه ديال التقطيره، وتقطروا 3 نقطات هنا 3 نقطات 3 مرات في النهار، 2 مرات يعني 2 مرات يعني الصباح ووسط النهار. والقطرات اللي غديرهم قبل النوم باش تساعدوا غتشوفوا راسكم غادي ان شاء الله غادي يقول لكم الاقارب ديالكم بديتو كتنقصوا ثم كديروا العلاج غادي يستمر اسبوعين ما غاديش تبقاو تشقروا نهائيا. الاسبوع الاول غادي يبان لكم بشائر الخير، ما غتبقاوش تشقروا بزاف، غتبدا تنقص لكم بشويه ديك الجيوب الانفيه كترطب وكتحل بهذوك الزيوت اللي قلت لكم، وغادي يكون العلاج ان شاء الله. واللي دارتها بنياتي ووافقت ليها تكتب لينا في التعاليق. راه بنياتي كاملين راني قلتها ليهم، اللي كنت قلتها لهم في الانستغرام راه داروها، وكاين اللي قالوها ليا وقلت لهم انا غندير لكم فيديو باش البنات كل المتتبعين اللي عندهم هاد الشخير، لا بنياتي ولا وليداتي كاملين، اللي الزوج ديالها ديرها ليه، اللي هي راسها ديرها لراسها، اللي عنده شي عائله ديرها ليه. راه زوينه هاد الوصفه، مجربه ومضمونه باذن الله. وشكرا بنياتي، ونتمنى هاد الوصفه تكون عجبتكم، ولا عجبتكم بارطاجيوها مع الاصدقاء ومع الاحباب باش تعم الفائده. والى اللقاء ومع السلامه بنياتي في فيديو اخر. السلام عليكم بنياتي.